تعال خويا هليل. اخويا البقاء في حياتك خويا. حياتك الباقية اخويا حميد. إيه هذا امر الله، كنا على هالطريق هذا. الحمد لله. الله يرحمه. لا تصيح. الله يرحمه. يرحمنا جميعا ويرحم والديكم. تعال ولك تعال، صب ماي هنا. شنو تقول لك؟ اقول لك انا اخوك الكبير. حتى يا اخوي الكبير ما تقول لك قدام الزلم. يعيبك حميد. يا اخوي ما صار شيء. شنو ولو اهانه غير مقصوده، بس ما صار شيء يا اخوي. هذا لسانه طول ويراد له قاص. خوش باشر عقبه يطقني بالاخ. خوش سالفة. لا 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 يدبه حميد انا لازم. تعال لا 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 طول بالك طول بالك. تعال لا لا وسع عليك. لا لا تعال لك بدير، انا اخوك الكبير وانت اخوي الصغير، واحنا بهالمصاب هذا وفاقدين عزيز وتعال طز عليك. لا اخوي لا، على كيفك على كيفك يا هسه مو وقتها يا اخوي. صدق كذي والله السالفة هاي. واسمع علي. وروح ابوي وروح ابوي الا عوفن الفاتحة واروح لاهلي. طبك حريشي، عوف الفاتحة، الفاتحة واقفة عليك انت. يلا شيش سود الله وجهك. لا تغلط. اعذرنا اخوي. اخوي بدير ولا يهمك، انا اوزع ما يهمك انا. انت هم لا تطلع العينة، شو عايز؟ اخوي هليل انت هم على كيفكم اعصابكم هسه انتم بيا حال. صدق يا اخوي حميد احنا بيا حال. انا يا اخوي حميد قليبي كلش مهضوم على هالمساكين هذا. الله يرحمه. لا تصيح حيل. الله يرحمه. يرحم والديكم. ساكم الله بالخير. ها ابوي ما تفليح حسن قال ما تبوي فليح. الحمد لله. قالوا له هابين ماتوا وشبع موت المن قاعدين بعد المن قاعدين. الله يرحمه الله يرحمه. عاد عشاء تعال ولك حميد يا خف يوزع ماي بشيبين الخوف. تعال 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 ها ابوي. البقية بحياتك ابوي. هاي اذا بقت بيها حياة قتلتوني موتوني. اضحك شاش عليك. خايف صوجكم شايشين فاتحة وقاعدين بيها. اقول لك هو شلش الى اهل حتى يسووا له فاتحة. سعدون كل احنا هلا ومن واجبنا نسوي له فاتحة. ايه بهاي حقك. اقول لك وصقد المعاون مصوب. الله ستره بيده بس ما مأذيته. لو واقع بشلتاخ صدق عود وروح ابوي حتى لو مجروح ما ضمده. طاحت بهالمسكين هذا لو ملحجين عليه وكاضينه ومدينة البيت عليوي شامان كتل. خويا حميد يومه شنو هي كاضيه؟ هو راح يركض طافح على قدره. واحنا هم رحنا طافحين على قدرنا بس غير ربك سترنا. انا كل شيء ما مفتهم من هاي السالفة. هو ايش عنده راح يركض على البستان؟ اذا عرف بالعصابه. انا هم دايخ بالسالفة. بس انا عرفت السالفة كلها. لا بروح ابوك. وروح ابوي. وانا ضمت بالمعاون ها سمعتهم يحشون بيها. كان ما تحكينا. لا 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 ما يصير، هاي اسرار المرضى اللي ضمدهم. تصبر ما تحكيها؟ بل كان ادبرها. فنك. قوموا اطلعوا برا. قوموا. انا هم وياه. انت قبله. قوموا اطلعوا برا. قوموا قوموا شو محصل منكم اطلعوا. يا وين تبين؟ طبوا طبوا ولك مناعي للسوى. ولكم شنو انتم صدق كذب؟ ابوكم عمكم خالكم يقرب لكم وقاعدين مثل الصدق ومسوي لكم فاتحة. شا كذب؟ وحمس حتى حمس اما مسوي فاتحة المهبول. كان المهبول يومات ما يسوي له فاتحة. ولك تا غير كون يعودنا. شام يعودون كلهم عادلين، البطل ما سووا فاتحة. ليلتي تموت لك واحد من عندنا حتى تسوي له فاتحة صدق. ابوي عليه ما هو موجود ويعيش شلش هواي وحاسبه مثل اخوه، قلنا نوقف مكانه ونقوم بالواجب. ها هم غلطنا. عود من يطلع من التوقيف هو يسوي له فاتحة. شاب الله ما طلع ما يقولون خاله وولاد خاله ما وقفوا بمكانه. خاف من كون وقفت على قبرك. عود من يموت ابوه لو اخوه لو خاله عود نوقف له. اسم الله عليك ابويا، ايش عندنا غيرك ابويا؟ صدق كذب ابويا شو وقت نروح ندفنه؟ اها ندفنه. ايه؟ انا هسه بهاللحظة هاي غررت غرار. خلنا نعطيك الغرار مالك ابويا. عفيه عفيه بابني تفهمين. ايه؟ تعال ابويا صير هنا من رخصتك شوية كتفي يوجعني. يلا بدير. يا.